يروح ويجي وهي مكانه. وهو مكانه. واقول يا الله يا فتاح باب مبند يا قابل مني صلاتي وصومي يا غافر الزلات للذنب مرصد والعفو منك يا الرؤوف الرحومي الحال متعب وشفى منك يوجد يا حارسنا دايما ما تنومي. من كشفى يا الله للي مرقد وعدنا على الاوطان واحنا سلومي ديرة بني عمي اهل الجود والرد وكسابة الناموس عند الختومي. قم يا معنا بالكتاب المبند واركب على طيار بدري تقوم من مطار فرانكفورت المزيد بلات كتروني تعظم رقومي يطرح فرض المملكة حيث توجد عناية يلقوك عند القدومي حكام هال سعود في قمة المجد بالعدل والحكمة وقوة عزومي بحر المن يبغى الودا يد والمدسم المعادي ضدهم ما يقوم. واركب على ما يقطع الخط لابعد نجران دير الطيبين العلوم صبيان يامي لالتقى الضد بالضد افعالهم تعرف نهار الهجوم منعت التالي وحميان للحد ولا الضيف جاي يبشر بكثر الشحوم. واسأل على صالح رفيقي يترشد بمحسن اللي مثل صقر يحوم يا كرمة الواصل مرحب ومقعد وشدة بني عمه وسم الخصوم صديق صادق في المهمات يوجد يجعل يفدونه عيال الرخوم. قل له صديقك صار قلبه معقد لو جاع في جسمه وذهنه يحوم والوعد زل ولا حضرنا على الوعد ولا من يخلف وعود القرومي لكن حكم الله على العبد مقصد مراد للمسلم حكمه يدوم إلى الله راد نجيك يا كاسب المجد يلي فعلت الطول فينا قدومي لحدتك دنياك منا تنشد من ديرة الجدعان تلقى علومي والراس من دونك وحقي وما جد والله يلعن مخلفين الوهومي ما عليكم زود. لحدتك دنياك منا تنشد من ديرة الجدعان تلقى علومي والراس من دونك وحقي وما جد والله يلعن مخلفين الوهوم والعفو منك يا الشجاع المعود بالمرجله تعتادها للقحوم والختم بنا اذكر نبينا محمد بالمصطفى المختار صلوا قدوم. جلسنا صح تبدانكم جلسنا فترة في ألمانيا وعدنا جمعت فلوس الرزقي ودخلنا أنا ويا الشيخ أحمد الباشا بن زبع والشيخ الباشا بن حزام العطية أهل الذول. لقينا واحد من أبا الحارث في الخضرة وحلف علينا إن العشاء عنده. وصلنا في بيته العصر حطيت الربع وأنا ركبت وقعت أنا في الحدبة في حبونة وانشد على صالح قالوا صالح سواله مزرعة في علو حبونة وفيه. وعينت واحد من ربعه قال له اشتباب صالح ومن أنت؟ قلت أنا خويه اللي شليت موتره وجاي توه بحقه. قال والله أنا بركب معك الروكية ركب معي ذا الرجال وفي ذا الطريق. قلت علمك عسى ما صالح قد هو بزعلان علي يوم متأخرت أنا قد متأخر 2.5 شهر. قال والله صالح ما طاوع فيك ويسألونه ناس علمك من الموتر يا صالح عساك ربحت فيه. قال على الله الموتر بعته. وقالوا عساها أثمن. قال أثمن. قالوا عساها حاضر. قال الموتر شي حاضر وشي دين عند رجاجيل وبايجي. قالوا من ذا الرجاجيل؟ قالوا الرجاجيل ذا رجال يمني ومن الجدعان. قالوا أنت تدين موترك سرقان اليمن والله ما عاد تشوفه ولا عاد يجيك حقك. قال عينه خير القبيل لما جانا بنجيه إلى بلاده بنعين العلوم الطيبة وبيخلصنا الجمل ما يضيع. قالوا بايزيد بيشل موترك إلا روح فوق موتر وبيذبحك إلا غير خلك عند عيالك ويحق التالي الأول. إي بالله ويحق التالي الأول خلك عند عيالك وخل موترك ينفعك. يا السواليف بالله. قال توكلوا على الله ما لكم دخل موتر موتري والرجال أنا أعطيته الموتر عطا. والله الكلام كله بالله قطع الكلام. خبرني وقبلنا على الرجال ووقفنا موترنا عرضناه ووقفنا في فايته والرجال دعا رفيقه وندر وسلم علينا رفيقه سلم عليه سلام المودة وأنا قبض يدي كذا وشغرني بذي. حالك يا أبو محسن؟ قال الله يعافيك. حالك يا ولد؟ الرجال اتفقنا بليل مثل الماخذ ولا عاد شافني. الليل ما أخذ. الليل ما أخذ. قال أنت ما عرفت أنت الرجال يا أبو محسن؟ قال من الرجال؟ الرجال خويك لقدع اللي شرى موترك. قال أبو محسن. وقف الرجال يسابيني من جديد. قال ارحب. مرحبا اشحم والله اني ما عرفتك. قلت الله يبشرك اللي ما عرفت انت. والله اني عاد انك عرفتني وقدك حامس علي. قال لا اقسم لك بالله. قلت ها بيض الله وجهك يا من هنا. قال هالعشاء في البيت؟ قلت بقيت، احنا عشانا عند ابو الحارث. قال عشاكم بكره عندي. ابى نديه الفلوس والذي قال والله ما يدخلني شيء، فلقدكم جلوس في مجلسي ما هو عندك من العلوم ده، ومرحبا بك يا من هنا. والله هم بكره وحنا قبلنا عليه ونشاب النار وفارشنا في ذا الحدبه وجلسنا، وانا قد عرفت فيه ناس يقولون له ذا الكلام اللي انا عبرته لكم. وقريبا يجمعهم. قلت بايوصي لهم اكيد. قلت خبرنا متى ما تباه انت استعلمنا وما نديك علومنا، ما نام مني خبر الا قد قلت انت علمكم يا الرب غير العلم الاول. والله يوم التحقوا عندنا بقعوا 30، والرجال قام الى جنب الشداد اللي انا عليه وقال ها ادونا علومكم يا ابو حمد. اديتهم العلوم وديتهم القصه وديتهم القصيده، حطيت الفلوس عند وجهه. الرجال تاثر جدا وشل الفلوس وقال دونك، وقام بلي هناك قال توكل على الله، انا مضواك عندي الليله يسوى لي نجران واللي فيه يثبت للرجال اللي نظراتهم عند اقدامهم ان الجمل والصنيع بين الرجال ما يضيع. هذا الاول. الشيء الثاني والله العظيم لو انا دريت انك في المانيا اني ارسلت لك فلوس على البنك، اعرف تكاليف الخارج. الحين هذا سندك، وهذا الهايلوكس 85 صدر عليك، بعه واستنفع به، وفلوسك هي على ربطها، ردها على اللي انت متسلفنها منه. اي والله، وانا لك عاهدك بالله اني ما ابخل عليك بما انا اجده ما دام راسي وراسك حي. قلنا بيض وجهك يا من هنا. اول شيء انا جاي انك الا بحقك، صنيعك انا مديون به الى الممات، وانا موترك الاول جديد عندي ولا انا في حاجه الهايلوكس، والفلوس هذه من يسر، حرم علي يجيني لا موترك ولا الفلوس، وانا جاي انك بحقك، جميلك دين عندي. قال ادني عنوانك في اليمن، اديته العنوان في اليمن. رتبت العشاء والغسل، قلت هو جاهز نقوم رجال العاده. المقصد يا طويل العماره، اديت عنوان اليمن، ما دريت لهم يدعوني هنا في الكم ويقولوا له لك رساله. افكر رساله وعنده قصيده ورساله ردود سلام. يقول يا الله يا من لم يكن كفو لك حد باسمك نكبر كل ليله ويوم، يا خالق جنه ونار توقدت لهب على الكفار، حر سموم تفتح النباب الى جنة الخلد، يا رب يا قادر على ما ترومي. ادعيكم والقاك عري مجرد تغفر لي الزله وتقلى همومي، يا مرحبا من صدق والله يشهد بالخط وقدوم الضيوف الحشومي، من ديرة الجدعان صادر مورد اهل الكرامه طيبين السلومي، يقوابهم ظهر المجنة ويشتد جناهارا في عوم وزوم، دون الشرف والعار تروي شبه الحد، وحرابهم يبقى بصدره حثوم، يبو حمد يعرف من الأب والجد قرم المن ينصاه، يقضى اللزوم صداقته كنزين إلى اليوم، والغد نشري غلا مثله ولا له نسوم، يفداه من ينسى الصداقة إلى صد اللي تحصل ما فعلته مع دوم، إلى يكسب الجودة ولا يكتم السد، اللاش ولد اللاش نفسه يزوم، إلى قلت يا كساب تبطل منتد مثل الخيال اللي على العود يومي، يا ابو حمد صدقاك عندي تجدد، بنيت على اساس ما هو بمهدومي، ربعي هالطولات لا جيت محتد، عز الصدقاني وسم القومي، دايم تكافي كايل الصاعب المد من خير ولا غير، توف القسومي رزقي تمن يام في العد والجد، وتلقى لهم فسفل حذونا رسومي، ينصاهم اللي من بلادهم شردوا بحماهم الهازل، تعود ردومي حكم القدر والوقت، يومين لابد يوم تفوز ويوم فيه مهزوم، يوم من لا يريد الله موته من اليد ما مات لو تطلق عليه السهومي، ورزق الفتى مضمون وقله محدد، والرابح اللي ما يكون محروم من رحمة الله، يوم يحفر له اللحد في حفرة في جاديات الحزوم، وتمت وصلى الله صلاة تردد على النبي من المبتدأ للختوم. سلامتكم. ما له تلفون هنا يقوم له. ورفيقنا حي العيد وتكلم جالس جالس ما يذكر لا مثل ذا وفعله وعلمه وقرأ وكل جيسة فيها حقها من رجال. ايوه لا كان.